باش مدوا لهم فيزا كانوا شغل ال passeport تاعهم كان مكاشي، شايف، شغل كانوا شوية voyagé. هاي انا خممت مع صاحبي هذا ثاني دفع deux fois ما مدولوش. كيفاش نديرو؟ قال لي نديرو هكا voyage نكاشيو passeport. شاف لنا voyage، رحنا درنا تونس، الاردن، اسطنبول. كاشيتو شوية passeport. voilà تسمى. هذه نصيحة شابه. نصيحة شابه. هذو اللي يحبوا يسيو زرهم، شغل يقول لك كيفاش تك، شغل يقول لك تايا حاشاكم من الحماره للطياره، شغل jamais خرجت من الجزائر حاب تروح direct l'Europe، فهمت؟ شغل خممت مع صاحبي، رحنا تونس، قعدنا 3 jours، الاردن، ايا من بعد قعدنا سمانه في الترك، عاودنا هبطنا كاشينا passeport. كل ما نكاشي نفرح، اقسم بالله. ايا كي كاشيت، صاحبي هذا كان شاد rendez-vous، زاد دفع troisième ما مدولوش. وانا ياك شغل كان تزيد تزير، كل ما تزيد تطول كل ما كان يزيد يتزير. Même ب les passeports مكاشين وما طولوش. ما حلبوش، كان ال dossier تاعو شوية ناقص. وانا ياك شغل كنت ندير les mouvements chaque mois، chaque le 27 ندخل، le 5 نخرج شويه، شغل كنت طيبتها كيما نقولوا بالعربيه. درت لهم parce que الخطرة الاولى كي دفعت درت لهم relevé de compte فيه 6 mois، وخطره ال deuxième ثاني درت لهم 6 mois، خطره ال troisième ما حبسش، درت لهم تاع عام ونص. بينت لهم بلي انا راني خدام réglo، راني دخل تخرج. Voilà، مانيش زعما شغل مانيش حاب زعما نروح نحرق، راني حاب نروح هكا touriste. وزادوا شافوني مكاشي. قلت له كيما كان الحال، صاحبي ما مدولوش، وانايا كان مازال ما شديش rendez-vous كي جينا من الترك. كيفاش؟ قلت مخليها على ربي، نصلي كذا، قلت كيما جات تجي. هيا من بعد طف عيط لي الصباح، قال لي هما ياك شغل ينحوا لك الدراهم من الكارطه كي يشدك rendez-vous تمد له، voilà، بالذهبيه. عيط لي قال لي activé، يعطيني الكود. انا فرحت، نط نجري من الرقاد direct مديت له الكود. قال لي هيا بصحتك rendez-vous. شفت rendez-vous direct، شغل بديت كيفاش ندير. قلت هذه الخطرة نروح. شو كنت نتبع واحد عنده chaîne YouTube او صاحبي وهراني اسمه مراد فيزا فاموس، dédicace ليه، عاوني والله غير عاوني، هو اللي كان يوري لي، كان يجوز لي من ذاك يطلع لي ال moral، هو يطلع ويهبط. ومن بعد قلت لك وشفت باللي كاين واحد agence de voyage جاية في Alger، شو اسمها، Dynamic Tour، هذيك درت عندهم ثاني، dédicace ليهم، جاية في Alger. ايا قلت ما لا نروح direct. شو قلت نوجد كاع دوزاني، ولات شوية عندي شوية expérience في ال dossier. Parce que دفعت بزاف. Voilà، ولات عندي expérience. هيا وجدت كلش ورحت ليهم، هما ستفو تريتاو les dossiers تاعي. قلت لهم باللي شوفوا عندي deux motif 10. Motif 10 هذا يقول لك باللي شغل تحرق. Non، يقول لك باللي يقول لك باللي la charge، فهمت، la charge راهي بانت لنا احنا ما نمدولكش، شغل قلت لنا احنا ما نمدولكش. Ils ont le كيما نقولوا ils ont le choix parce que ماشي c'est pas un droit. ماشي لازم عليك تدي فيزا، ماشي حق. يا قلت لك كما كان الحال، حق وقت ال rendez-vous دفعت سمانه.